هذه partout من كيفاش importer السلعة ديالك من الشينوا احسن المغرب. كما دزنا من المرحلة ديال الشركة كذا كذا، دابا مرحلة كيفاش تلقى انت ال produit في الشينوا بثمن اللي مزيان. كما قلنا غادي تمشي تقلب في 16 88 ولا مثلا في علي بابا، ولا تقلب على شي agent ثاني في الشينوا، شي مغربي اللي كتعرفو انت مزيان تايق فيه، هو يقلبك على ال produit هنا بشي ثمن مزيان. ومن الاحسن الا لقيتي مثلا شي واحد هنا اللي ناضي، هو يقدر يلقى لك شي بثمن اللي مزيان، حيتاش يقدر يلقى لك بشي 20% حتى 30% ناقص على les applications. واخا les applications قادين غارض، ولكن ما علينا. دابا ندوزو للمرحلة اللي موراها. هي صافي لقيتي انت ال fournisseur اللي مزيان ليك، ما تخسرش انت fournisseur واحد، غتخسر خمسه، سمعني، خمسة تكونتاكتيهم وتدوي مع خمسة ولا اكثر من خمسه، شحال ما كان le maximum، شحال كان ما مزيان. انت automatiquement من غادي تدوي مع خمسة غتبقى تسول هذا، تسول هذا، تسول هذا، automatiquement انت كتعرف les fournisseurs اكثر، وعاد كطيح انت على شي واحد اللي مزيان. من مورا ما كيعطيك شي ثمن مزيان كتقول له قد لي sample. ال sample هو واحد العينه، فهمتيني، واحد العينة ولا كذا، كيصيفطها لك كل شي واحد كيتشيكيها لك. عاد من موراها كدوز المرحلة صافي انت كترسي مع les détails نتاع طريقه الخدمة نتاعك انت وياه، كيصيفطك انت السلعة لل port. المهم ديك les détails كيفاش صيفط انت ال port داكشي راه شي حاجة سهله. خصك تتعامل مع شي شركة ديال الشحن اللي تصيفطك السلعة من الشينوا للمغرب، وصافي automatiquement انت في المغرب غادي تكلف انت بالديوانه نتاعها مع ال transitaire، وصافي الامور راه قاضي غراض والله ما يسير. يعني الامور ماشي زعما شي حاجة صعيبة بزاف. هي شوف هي صعيبه، راه ماشي زعما كنسهل لك الامور هادو، ولكن غير مع الوقت كتولي حريفه في الامور هادو وما كتحتاج زعما شي حد.